الأطفال بيتعلموا ردود أفعالهم من الكبار اللي حواليهم، عشان هيك الكبار لازم يكونوا إيجابيين، يتصرفوا بهدوء قدام الأطفال. وتذكروا لازم الكبار يلعبوا معهم ويحكوا معهم، صح؟ صح. تمام. وهذا اللي بنتعلمه ب أهلا سمسم.